اي يركب كذا. ايوه ركب سمسم ويدفن ويعطي ماي وبس. ما شاء سمسم. الله. يعني ما حتى هذا سماد لا بعدين ودواء اول مرة كذا عادي يركب رمل، بعدين إيه. يمسك يجي كبير بعدين نحط له سوسة ماي سمون. ما شاء إيه. الله ما شاء الله. يعني انت ركب هذا كله شربه ها؟ اي كله ان شاء الله بعدين تشوف كيف يجي اخضر حلو. ما شاء الله ما شاء الله. انت مهندس زراعة يا شهيد، ما شاء الله عليك. انا ما شاء تعليم الله. من شريف. ما شاء الله ما شاء الله. الله فيك يا شهيد. هلا شهيد، كيف حالك؟ شنو هذا يا شهيد؟ هذا بونيكان. بونيكان. هذا اي هذا دخن امريكي. دخن امريكي. اي هذا سوي ترتيب الحين سنة، هذا موسم. موسم. اي بعدين يجي كبير قاص اعطي غنم بكري إيه. بقر كله اكل.